السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شباب كيفكم، شو اخباركم؟ رجعنا لكم بفيديو جديد من ال Grand server العربي. اهلا وسهلا فيكم. طبعا يا شباب رجعنا لكم فيديو جديد وشرح جديد، شرح شغل الشوكة، تشتغل في الشوكة وتطلع منها مصاري. وبهذا الفيديو راح اشرح لكم كيف تجيبوا المصاري عن طريق الشوك. في كثير ناس ما بيعرفوها، فمشان هيك حبيت اشرح لكم كيف تجيبوا منها مصاري. طبعا يا شباب قبل ما نبلش في الفيديو، انزل اشترك القناة وفعل زر الجرس، ولا تنسى تحط لنا like. رابط تحميل ال server موجود تحت في الوصف. اي شخص حابب يدخل ال server اهلا وسهلا فيك، الرابط موجود في الوصف. اول ما تدخل ال server تدخل تروح على ال M، بعدين تروح على اعدادات حسابات، عفوا حساب، وتحط هذا الكود اللي طالع قدامك لحتى تاخذ 30 coins، و30 coins هو راح تستخدمه ويجيب لك 150 عملة، عفوا 150 دولار. بس تحط 30 coins وراح يجيب لك 150 دولار. بس ضروري انك تستخدم هذا الكود. اي شخص راح يتواجه في المشكلة او ما يقدر يحمل ال server او عنده مشاكل، رابط ال server ال Discord اللي خص نص للعائلة تبعنا، يعني لل family، موجود كمان في الوصف. اهلا وسهلا فيك، تعال على ال server. اي مشكلة انت عم تعاني خبرنا، والشباب ما راح يقصروا معك ابدا. اي شخص راح يدخل ويجي على بيت ال family موجود هون. okay يا شباب، وهلا خلونا نروح ونشرح لكم كيف تشتغلوا في الشوكة. اول اشي تفتح الخريطة، شغل الشوكة موجود هون، شايفين هون موجود. هذا هو المكان راح نروح عليه ونشتغل فيه. طبعا شغل الشوكة صراحة بيطلع مصاري حلو، يعني محترم ومرتب يعني. يا اخي بشرفكم شوفوا هذا الطريق، والله انه هذا الطريق عشق عشق. شوفوا الجمال، شوفوا الطبيعة، يا الله. والله هذا ال server ترى حلو كثير يا شباب. والله انصحكم نصيحة، كل واحد شاف الفيديو حابب تدخل، الرابط التحميل موجود في الوصف، ادخل وتنبسط، تعال عنا وانبسط والله. okay يا شباب، وهاي وصلنا للمكان. وقف السيارة هون، طفي سيارتك، دائما طفي سيارتك لما تنزل من السيارة مشان ما يسرقوا لك اياها. تجي عند ال boat، okay، تضغط حرف وش ال E. اقول له؟ اريد ان ابدا العمل. هاي نزل لك هاي الشوكة، تروح عند هاي الشوكة تركب. شوف على الخريطة طالع لي انه وين لازم اروح. اول اشي اشغل طريقة رفع الشوكة ونزل الشوكة يا شباب. shift يرفع، control ينزل. هلا نحن نرفعها شوي ونروح على الطلبية هاي قريبة من هون، ونروح نشيلها ونجيبها. والله نسيت احط المصاري في البنك، ترى كنت خليتكم تشوفوا كم المصاري راح نطلعها. وفي معلومة تانية يا شباب، هلا نحن عم نشتغل الشوكة، okay؟ هلا راح اشرح لكم شو المعلومة اللي انا اقصدها. طبعا لما انت تشتغل الشوكة، okay، بعد ما توصل 30 طلبية بيصير عندك مثل انه level 1، okay، بيصير مثل انه انت عندك level 1 في السواق. بعد 30 فينك تروح تعمل شهادة تبع سواق الشاحنات وتروح تسوق الشاحنات، وبعدها فينك تروح تسوق شاحنات اكتر واكتر واكتر، وهيك مع الاستمرار. احمد بيعرف اكتر. احمد ممكن تشرح انت عن الموضوع؟ اي نعم، الشوكة بعدها تروح تاخذ الرخصة حق سائق الشاحنات. طبعا تشتغل في البلدية أول شيء. البلدية تعطيك 20 مهمة لازم تخلصها، وبعد كذا تبدأ بالشاحنات level level من مستوى 1 إلى مستوى 30 أو 29 تقريبا. البلدية يعطيك في التوصيل الوحدة يعطيك 2400 تقريبا والى اخره، بيزيد معك في المستويات وراح تفهم عليها. طبعا نحن راح نسوي مقاطع فيديو عن هذا الاشي، يعني عرفتوا كيف؟ راح نشرح لكم هذا الاشي مع الايام الجاية، يعني مو مع الايام الجاية، يعني بعد كم يوم ان شاء الله، الاسبوع الجاي هيك شيء راح نشرح لكم كل شيء بالضبط. انا ما بعرف كم طلبية موصل حاليا، بس اتوقع باقي لي قليل كتير. فبس اخلص من الشوكة بعد توصيل 30 طلبية، بس اخلصها راح اشوف انا شو الترتيب والفيديوهات اللي تروح جاية. عند ال bot يعلمك، طبعا ال bot يعلمك. ايه، يقول لك كم العدد. اوه، صاير 960 دولار. yes، فيك تاخذ راتبك وفيك تنزل تحت تشوف كم باقي لك متبقي لك عشان تخلص. ايه، تكمل عليها، يعني اذا خلاص انت عجبتك الشغلة دي فيك تكمل، يعني ما راح تقطع معك. ايه، يعني مثلا انت وصلت 30 طلبية فينك تكمل شغلك هون يعني. بس والله 900. شوف هون، اضغط هون، هل تريد انهاء يومك عن العمل؟ نقول له نعم. اشوف انا كم. شوفوا اخذت 960. بس والله حلو، صاير 960، ترى كثير حلو. بالتوصيل الوحدة. ايه. ما عاد زي اول 800. ايه صاير 900 يعني وإشي. ترتفع وتنزل، يعني ترتفع وتنزل. حلو كذا كويس. يا شباب اعطوني رايكم، والله ترى هذا الشغل سهل ولا صعب؟ متعب ولا مو متعب؟ انا شايفه الصراحة يعني مو متعب. انا شايفه مو متعب يعني. والسواقة تبعها يا اخي مثل سواقة الحقيقة هاي، يعني انا سايقها في الحقيقة تمام، نفس السواقة، يعني لما تفتل بيفتل معك بسرعة تمام. اتوقع انا مخلص ال 30 طلبية، لانه اول اشي لما كنت اجي مشان اشيل الطبلية كان يعطيني كان يعطيني 2، كنت اشيل 2 مع بعض، بس هلا عم شيل وحدة والمصاري زادوا، لانه قبل كان بس يعطونا كم يعطونا، كان 800 كان يعطونا، هلا عم يعطيني 960. وطبعا هذا الشغل لازم تصير level 1، بس تصير level 1 فينك تشتغل هون. واقعية صدق كثير. اني من بدري قاعد اتكلم والمايك مقفل. والله؟ والله العظيم قلت لك انه لازم تسوي F1، تنهي العمل وتسوي F1 عشان ترجع عشان توريهم الخيارات. هلا هو هيك راح اسوي. تمام، هاي وصلنا هاي الطلبية كمان، ونروح نطلع من الشغل. اخذ راتبي من هذا ال booth. هلا زبط، هلا زبط. اي اي. انزل تحت، انزل تحت. هل يمكن yes. يجب عليك تفريغ 4 طلبات في الميناء للوصول إلى مستوى سائق شاحنة. ها نحط، فهمت. حلو، احصل على راتب. حلو، جاني 1920. حلو. كيف هيك 1900؟ ما هو كل طلبية. صح، المصاري أنت تجمع. طلبيتين؟ yes. تجمع. شفتوا يعني باقي 4 طلبيات اوصل وخلاص اصير شوفير شاحن، يعني اروح اشتغل اذا بدي اروح اشتغل، اطلع شهادة شاحنة واروح اشتغل شاحنة، واذا ما بدي فيني اضلني هون واشتغل هون. والله يعني حلو هذا الاشي صراحة يعني. فهيك بنكون وصلنا لنهاية الفيديو، اتمنى عجبكم الفيديو يا شباب. لا تنسوا تشتركوا بالقناة، تفعلوا زر الجرس، واللي حابب يدخل ال server راح تشوف رابط التحميل في الوصف، استخدم هذا الكود اول ما تدخل ال server. Okay، نشوفكم الفيديو الجاي، ويلا peace. Make the ground shake.